Bon، السلام عليكم خوتي الجزائريين والجزائريات من تفرجوا فينا، نحييكم. اليوم اخوتي، après الفيديو هذاك اللي هضرنا فيه البارح على la provocation تاع les Marochiens هذوما المكلب هذم اللي حشرنا ربي معاهم، وين راه قلت لكم راحوا la foire في باري، معرض في باريس، و وقاعدين يبروفوكيو ويستفزوا في الجزائريين. Donc هذه صارت له البارح. البارح les Algériens كل راحوا بقوة في المعرض ومنعوهم خلاه باه يدخلوا. البارح راحوا فضلت لهم في الغابه، قاعدين يسركلوا كي المهابل، داروا pique-nique في الغابه. Les Algériens وقفوا لهم في الباب، ما خلاهمش يدخلوا خلاص. تسمى شغل قرمطوا لهم باه لهنا تفهموا باللي شكون يقيد، شكون يسير صح صح. ثم بقاو ينبحوا في المواقع، وحنا تديو في الكف والمخبط في الواقع، في la vie de tous les jours تديو في المخبط والكف. Bon، البارح اخوتي يخرج لي فيديو كيف كيف على الحدود تاعنا. على الحدود جاو القرود هذوما جايبين البنان، يديروا بالبنان هك من الحدود، شغل هازين البنان. دركا قولوا لي يا خوتي كيفاه ما تنحطش معاهم في المستوى الناس هذوما، وكيفاه تقردي ton calme، وكيفاه تريبوندي كيما نقولوا ب اسلوب اكاديمي ولا اسلوب محترم. كيفاه حتى تريبوندي برك، فهموني يا خوتي، فهموني كيفاه تقدر تريبوندي باسلوب محترم للناس شغل منحطين اخلاقيا خلاه. فهمونا برك. ناس يجيك في الحدود، الحدود هذيك قلبوهم زاره. انا كون جيت في عندي سلطه، قسما بالله نحط لهم شطره بقدك. شطها la photo هذيك تاع وقت كاس افريقيا 2019، تديو الشطره، نحط لهم تمثال كيما كاكا كبير خلا يشوفوه من وجده. حط لهم شبيمبا ملاحة قدك تشوفوها على كيلومتر، ما تزيدش تقرب للحدود. نحط لكم الفيديو وخليكم تشوف. البابون. البابون هي أكبر القردة على وجه الأرض، والتي يصل وزنها نحو أكثر من 36 كيلوغرام. على الرغم من الشبه الكبير بينه وبين البشر، إلا أن أنيابه كبيرة، ففي كثير من الأحيان يصل طول السنة الواحدة إلى أكثر من 5 قردة البابون، هادو هم البابونجيين، هادو هم بابونجيين سنغوليين. خلاه ربي برك. عبالك البرتوش، مملكة الطاكوس، الرذيلة، الموبقات، وش تحب انت اضرب برك، شالي تصلح تركب فيها. من وراء اللقطة هذه يا خاوتي، وقلنا لكم احنا غير ما كان لها تخلطوا عنا احنا كي شهدة نحل هناك تضرب حاجة الشعب تاعنا وقد يلا حتى احنا اكثر منكم خلاص. عبالك في المساطة والبسالة اكثر منكم خلاص. نخليكم تشوفوا فيديو تاع واحد جزائري واش داير لهم في الحدود. كنبغيكم وكناوي الحلال، خاصني بنت محمد السادس هكا باش تزوجني وانا مزعور. محمد. والله كان نبغيها والله. واش قلت؟ طمح السالم واش قلت؟ تزوجها وطلقها. حبيبنا جاب لهم direct micro haut-parleur، مكبر صوت، شرة واعرة خلاص، شرة في القود هادي رجعهم ايامات العرجة. مكبر صوت، هز سروالك والقدام en avant. يعطيك الصحة mon frère، دا الاسلوب كي مكة. الشمايت هادم اللي جايين، القرود هادم اللي هازين البنان وجايين عند الحدود، نتوما au lieu تروحوا تريكلاميو على حقوقكم يا واحد الشمايت، يا واحد الطحاحنه، يا واحد العبيد، يا حتى العبيد يا الرب العالي، العبيد وكانوا حابين يتحروا، انتم ماكم المشكل العبيد ما كمش حابين تتحروا. هاي المشكلة وين؟ عبد حاب عبودية وذل وهوان اكثر من اللي راهو فيه. انت في شهر برك نجيب لك مختصر واش صرا عندكم في شهر. كون جيت في بلاصتك نخنق روحي بحبل انا، ولا ندير guerre civile في البلاد، نوض حرب اهليه في بلادي انا. كون صراو الحوايج هادم عندنا حنا، اي والله تتنوض كحلة. شفتي تنوض كحلة صباط. انت صحاب الضفره، صحاب les pattes، جاو عندكم انتم قاعدين يصليو يديروا في اللقطات. عبالك شوف المساجد يريبوا لكم فيها، دياركم تخرجوا منها، يريبوا لكم في دياركم يخرجوكم فيها، وانتم عاش الملك يا طحاحنه، يا رخاس، يا واحد. ابيك شو ما لقيتش un terme هكا نقدر نعبر به عليكم يا حوتاله، يا ابناء العاهرات، يا الشمايط، يا الطحاحنه، يا العبيد، يا المرخس، يا الكلاب، يا كي يقولوا لكم marochiens من اي شوية فيكم يا وحش الكلب. الكلب وعنده عزه نفس، انتم لا من دون كرامه، لا نيف لا شكوبي، ما عندكم والو. يا طحاحنه. اليهودي في بلادك جا عام à poil زقيطه كيما جابته امه، فهمت؟ واحد فيكم ما تحرك، قاعدين تهزوا في التليفونات وتفيلميو فيه يا طحاحنه. جاوكم كيف كيف قاعدين يصليوا وقاعدين يتمهبلوا ويتهولوا عندكم هذاك في السور تاع الدكال هذاك، كيف كيف قاعدين تصوروا فيهم. ما فيكمش واحد راجل، ما فيكمش واحد راجل ياكلوا قلبه. يا نعم بوها حياة، ونعرف روحي نموت، نعم بوها حياة. يا المدلولين، يا الطحاحنه، يا الشمايت، يا المرخس. هذا هو اللغة اللي نهضرها معاكم انتم، parce que انتم شمايت عبارة عن رخاص وتحبوا الرخص والذل، وان شاء الله يا ربي يزيد يسلط عليكم ذل وهوان اكثر من اللي راكم فيه. انا jamais ما ندعي لكم بالعز، parce que انتم تحبوا الشيء هذا، تحبوا العبودية والطحين اللي راكم فيه. واحد يريبولو في دارو، واستغفر الله يا ربي، يريبولو في دارو وهو يقول له عاش الملك. يمشي نعم بالرتسه تاعك نعم. اباك شو حتجهلوني قسما بالله، حنبدا نخرا ونتعرى في الفيديو هذا يا طحاحنه. المساجد قاعدة يريبوا لكم فيها، ديوركم يريبوا لكم فيها. وجاي عندنا حنا يا واحد العطاي، جاي عندنا حنا في الحدود هاز يا واحد القرد، هاز عنقود تاع بنان. نروح نجيبوا ال conteneur يا واحد العطاي تاع بنان، ندزو في ترميك، وكي تسخن ندزو مليح في ترمتك وفي ترمة سيدك البنان هذاك يا واحد الطحان. نعطيك البنان اللحمي انا يا واحد الشماطه القرودة تاع نمي يا دم جاي. وقاعد نقول لكم يا خاوتي، شفتوا ما كانش دركا شو منا وجاي، يرحم والديكم منا وجاي. اللي شفتي اللي يغلط ما تكرديلوش مروكي تشكوبي يا دم. اللي يغلط لازم يقيسوا 220 فولت باه يعرف العقلية تاع الجزائري صح صح، parce que دم حاطينها تمنيكا شغل دركا عقبونا شغل ولاو شغل في les réseaux شغل sans frein. دركا توصلوا قلت لكم ولاو في ال face à face شغل ولاو يجي ولاو الزبي. انتم مختي عندكم des couilles تجيو تقابلوا جزائري انتم يا طحاحنه. وقتاه انتم عندكم قلاوي تجيو تقابلوا بهم الجزائريين انتم. منا وجاي اللي يغلط معاك مروكي ما تكرديلوش، شفتي ما تكرديلوش، اضرب ربو، اضرب اضرب يعرف مضرب. وهذا هو المثل الشعبي. انا ماشي كيما انا à l'ancienne، اني قديم، انا قديم نقتل، قديم نجرح، انا تربيت كيما انا. هذا هو المثل اللي يقول لك اضرب ويعرف مضربه من الاخر خلاص. تطلع لي فيه في les lives وتحلبوا فيها مدينة وين وصلنا، شو وصلتونا يا طحاحنا تاعنا حنا انتم تاعنا. اذا تعب تجبد وتبول عليه وتخر عليه. طحان كيما دا كيما قد نرخص فيه كيما بيه بالملك تاعو المقنبع والمنكوح، اللي عنده الام في اسفل الظهر وخلاه. واحد الفيديو لقيته تاع قبايلي سنة دوك نحطه لكم، والله كون نلقاه نفركت عليه نحطه لكم دقيقة برك. على بالكم الجزائريين هذا هو فهمت انا علاه محمد السادس مريض في اسفل الظهر. هذا هو فهم كيف الجزيرة هذيك شبعوه قرمه، c'est pour ça الزك تاعو وجعو. يعطيك الصحة خونا القبايلي، هذا هو الأسلوب اللي لازم تحكي معاهم بيه. هادم القردة تاع نمي يا دم كيما الحقيقة مش قاعد نزيدو عليهم، حقيقة ملك تاعهم ينوض بال manivelle كيما ما فيهاش. شبع قرمة في الجزيرة تاع إبشتين هذيك داها طيب في الشكشوكة العاد. وتجي تترجلها لينا حنايا واحد القرودة. اللي يحكم فيك بعد مقنبع مفلق بالهاون مطرطق بالهاون. جربوا فيه المناوي، المناوي تاع العالم كامل تجرب فيه يا ولد الطحان. تم الشعب وش هو؟ إيه وانت تخزر كي تخزر مع دولة لازم تخزر قبل ما تعرف الشعب، تشوف شكون يقايدها شكون يسايقها الدولة هذيك. اللي يسوق فيك أكبر نقش، تجي تحب تترجل على سيادك يا ولد الطحانة. تو الكف والمخبط ماكلوا aller-retour يومي في الواقع وفي المواقع، عشان حتى تبردل. انا عندي انا راح تولي bordel هنا، c'est bon، من الاخر خلاص. دركا c'est bon، حنتعرى، ما بقاش فلتر درك، ما كانش فلتر خلاص، ما بقيتش نوزن خلاص، درك نتيري direct. درك قصف عابر للقارات. عبك شوف اسكندر S، اسكندر M، اسكندر A، نجربهم فيهم الكل. ما بقاش درك des filtres، تسمى دما dépassaw les limites، فاتوا la ligne rouge ملياه. C'est bon، يزي يا خويا يزي. درك تسمى شغل كيما هذا هو الاسلوب، واللي يطيح يقابل رحي، فهمتي؟ اللي جاك شغل في الطريق ارحي يا عزرين وعفس وامشي قدام كيما درك.